توفى اللاعب اللي جمهور الترجي عمل اغنية باسمه يوم من الايام، واللي يعتبروه واحد منهم قبل ما يكون ملاعب. وتلقينا اليوم خبر وفاة اللاعب السابق للترجي الرياضي مايكل إيرام بعد أزمة قلبية عن عمر يناهز 40 عام. اللاعب اللي دخل قلوب جماهير الترجي لدرجة أنهم عملوا أغنية باسمه، وشكون فينا ما يتفكرش الأغنية هذه؟ شقاقتها وليكم من عاد جناحها شقاقتها. الرامو رحل اليوم، لكن الإرث اللي خلاه في نادي باب السويقة ما يموتش. كيفاش لا وهو كان محبوب الجماهير، وحتى بعد ما بطل الكورة بقى وفي النادي، ديما حاضر وديما يرجع يتفرج ويعيش مع الترجي. الرامو مش مجرد لاعب، بل حكاية حب بين لاعب وجمهور. رحم الله الفقيد، وإنا لله وإنا إليه راجعون.